أشارك هذا الرأي. يجب الرجوع إلى الخدمة العسكرية الإجبارية. لازم كل مواطن لبناني يقوم بالخدمة الإجبارية ويكون معه بطاقة احتياط لحتى إذا استدعى الأمر يوقف حد الجيش بالدفاع عن الوطن. أكيد no way. يعني أنا بفتكر يعني اليوم in the 21st century عنا مش بس طريقة واحدة ندافع عن بلدنا. عنا يعني أنا as an artist أنا بدافع عن بلدي بالارت تبعي، بالفن تبعي. خدمة العسكر شيء كتير أساسي، شيء بيهب فيك روح الوطنية، بيزيدها. كنت أقول إنه أنا لو أنا بمشي وما عندي مشكلة ماشي كنت بحب إني يكون عم بخدم وطني. في أحلى منها؟ أكيد لا. إحنا بدنا بلد ما يكون في حرب وفي إخبار. الكونتروفيرسي بهذا الرأي إنه لازم الكل يكون حاضر تيدافع عن وطنه، لازم الكل يكون يقدر، وشباب وبنات على فكرة. لا. موافقة. لأنه كمان بتخدمي. لا أنا عبالي أخدم شي نهار، عبالي جرب الإكسبيرينس. فيهم يفتحوا لها اللي بيحبوا. ما عندهم، ما بيعملوا. أنت خدمت؟ إيه صح خدمنا. غير موافق. ما فينا نحن نحدد بعتقد للشباب إنه شيء هن ما بدهم إياه، بالعكس اللي هو بده بيفوت وبيخدم الوطن. لا ما بوافق هذا الرأي. أنا برأيي إنه الجيش لازم يكون عم يتكرم وعم يتنقى أحسن ناس إله لحتى يكونوا بالجيش، مش إنه مين ما كان بيفوت على الجيش بس لأنه إجباري بيطلع. يعني بيكون الواحد فايت غصب عنه على الجيش، مش عم يعطي من قلبه. طبعا موافق بمدة زمنية معينة، عشان الخدمة العسكرية بتعلم كتير الشباب يعني على اشياء ما بيتعلموها الا من خلال هيدا الفترة اللي بقضوها هناك. بس الخدمة العسكرية الإجبارية قبل كنت عم تربي الرجال يقدروا إذا صار شيء بالبلد ما يهربوا يقولوا يي شو بدنا بهالشغلة. والمؤسسة العسكرية عن جد بتطلع رجال، للأسف في عنا نقص بهذا الموضوع بمجتمعنا. الشاب قبل ما يفوت على التجنيد وبعد ما يطلع بتحسيه تغير، بيصير عنده ديسيبلين. هلا أنا ما بوافق على هذا الشيء. اللي بده يفوت بالجيش بفوت بالجيش، اللي ما حابب منه ملزم. في ناس عم بتكمل علمها، في ناس عندها شغلها، عندها عائلتها، يعني مش كل واحد قادر يروح. بتصور كل واحد يعني بيقدر يفيد بلده بالطريقة يلي هو بده فيها، بالطريقة يلي هو أشطر فيها. so لا I think لازم كل واحد يكون عنده الحرية يقرر إذا بده أو ما بده. هل تشارك هذا الرأي؟ يجب على الدولة أن تؤسس خدمة إجبارية بديلة عن الخدمة العسكرية على شكل خدمة مواطنة إنسانية صحية بيئية اجتماعية. موافق أو غير موافق؟ لا أكيد لازم يكون في شيء هيك، لأنه هيدا بيدفع إنه المواطن إنه يهتم ببلده وبصحة بلده وإنه البيئة وكل شيء، خصوصا البيئة. طبعا موافق. حلوة هيدا السؤال، يعني هيدا الطرح جيد. ممكن يعني بحس هيدي فكرة جديدة، يعني غير الخدمة الإجبارية. يعني أنا ما بوافق هيدا الرأي لسبب، لأنه الخدمة الإجبارية العسكرية لازم تكون موجودة، وهودي بشجع إنه الدولة تقوم بهيدي الخدمة المواطنية. أكيد. I think everything that's compulsory is bad. برأيي ما لازم تجبر حدا تيساعد حدا تاني، يعني لازم تكون إذا أنا بدي ساعد مجتمع لازم أنا أتطوع، مش يعني إذا حدا بيجبرني بتصير يعني it defies the purpose. Because immediately you're limiting freedom. And so I think there should definitely be a culture of engagement and humanitarian work and addressing the issues that really matter. But to make it compulsory is not the answer from my perspective. المشكلة اللي عنا كل شيء فيه، بس كل شيء مقابله لشيء، يعني كرمال مصلحة. وفي شيء كرمال مش مصلحة. إذا بتعمل شيء إجباري دايما رح تشوف resistance من غير شيء، حتى لو عم تعمل أحسن شيء بالعالم. يعني اللي ما قادر مثلا يفوت بالجيش بفوت بشيء تاني، ممكن صحة، شيء اجتماعي كذا، بس كمان لفترة هو بيختارها وتكون ليميتد، مش يروح سنة يعني من عمره تروح هيك. ساعة أو ساعتين بالجمعة وين في عنا mandatory humanitarian work بتصور بتكون كتير حلوة، أو نهار بركة بالأسبوع بتكون كتير حلوة. المواطنية منا ساعات، هي عمل مستدام، هي عمل عطول بدي أسعى له، فهي منا مربوطة بالساعات.
بحس انه اكيد موافق، بس موافق مع انه تكون صحيحة ومبنية على اسس ناس تعرف هيدا الطالب او هيدا الشاب وين بدي اوديه وشو بدي اعطيه من وراء هيدا التجربة. موافق، في كتير دول عندهم اياها هيدي الشغلة، في مثل تونس، مثل الجزائر، يعني كذا محل. انا بمهنتي كطبيب مثلا اول ما نخلص مجبورين يا سنة يا سنتين يا 3 نكون عم نشتغل مع الدولة براتب شوي واطي لبعدين نقدر نشتغل مهنة حرة. في مجتمعنا اليوم هناك الكثير من الحريات. يمكن في عنا حرية نعبر عن رأينا، نحكي اللي بدنا إياه، يمكن مش بس نقرر نحن كيف بدنا مستقبلنا أو نقرر نحن مين بدنا. يمكن إنه بهالمعنى لا ما عنا الحرية لهالقد نقرر نحن مصيرنا، بالعكس حكامنا يمكن هن اللي عم بيحكمونا. بعده لبنان إجمالا بلد فيه حريات، بس في هلا شوية عم بيصير لا تعدي على الحريات. في ناس عم تكتب على السوشيال ميديا اللي حقها تعبر عن رأيها عم تنطال قانونيا. في اشياء الحريه متاحه بس في اشياء كمان لا بعدها ممنوعه من دون سبب. في حريات معترف فيها وفي حريات لا. اذا عم بعمل قالب جاتو وكترت شويه باكن باودر ما رح يطلع قالب جاتو طبيعي. فكل شيء بالاعتدال، حتى الحريه اذا ما كانت معتدله ببطل اسمها حريه. الواحد انه عن جد يعمل هو شو عباله مش المجتمع شو عباله. لا ما في كتير من الحريات يعني بلبنان، مجتمعنا اللبناني خاصة مجتمعنا الشرقي. هلا هو المواطن اللبناني بيضل عايش كل حياته حر وبيحب يعيش حر. ايه اكيد في نحن هيدا الرأي بوافقه. نعم ايه بلبنان بلبنان ايه صار كل عمره يعني الحريات وصلت لدرجة الفلتان، بس مش بالسياسة لدرجة القتل. في افراط بالحريات. احنا عنا حرية بس مش عم نعرف نستعملها ومش فاهمين شو يعني حرية. واحد قتل واحد هلا بحقه معه ليش هيك بدي حر انا بدي اقتل. بس لا تعال فكر بالحريات، يعني نحن بنعمل كثير اشياء هون بنفكر حالنا حرين فيها، بس هي نحن عم نخالف القانون بس ما في حدا بيطالبنا. مزبوط. في حريات بس انه في حريات يعني اللي ما لها عازة موجودة واللي لها عازة مش موجودة. هالفرق بين الحريات، عم ناخد حرية من مال بس هالحرية مغمضت لنا عيوننا على الحرية اللي هي الأساسية اللي لازم تكون عنا. يعني في فوضى بس ما في حريات مزبوطة. الديمقراطية هي أسوأ نظام حكم باستثناء كل الآخرين. غير موافق. الديمقراطية هي المنيحة، غير موافق. الديمقراطية يعني نحن عم نحكم الشعب انه اتس جود، الديمقراطية از جود. الديمقراطية كتير كريتيكال، لأنه الديمقراطية في حرية والحرية بتصير في قصص كتير. ما فينا نقول إنه الديمقراطية إنه ما منيحة أبداً وإنه أسوأ نظام حكم. غلط، إنه ما بوافق هيدا الشيء. في عالم بيفكروا إنه اتس باد. بعتقد إنه منا أسوأ نظام أبداً، بالعكس هي حرية شخصية. هي كل حدا بيمارس هيدا الموضوع ولازم نكمل فيه وما لازم توقف ابدا. في عالم بيقولوا بدك استبداد لتخلي العالم يصيروا يعمل، في كثير عالم بيقولوا هيك. قالوا لازم نحكم نحن بالسرماية. لا طلع البلد. So far I think it's the best way to move forward. بس من اللي موجودين هي أهم واحدة، بس ما حدا بيعرف يعني إذا في شيء أحسن منه when democracy is still bad. لا بالنسبة لي الديمقراطية مهم، لأنه الديمقراطية هو الطريقة الوحيدة اللي شخص بيقدر يطلع له يلي عن جد بيستاهله. يعني إذا اشتغل بيوصل، ما اشتغل ما بيوصل. أنا أبداً ما بآمن إذا ما عملنا شيء لازم يطلع لنا بالمقابل. للعمل ضد المأساة البيئية القادمة يجب إعطاء الأولوية تنشيط القرى لتخفيض مساحات المدن الكبرى، فرض ضريبة الكربون، التحكم بدقة في الولادات، إدماج المسائل البيئية في البرامج الدراسية، فرض قواعد للتنمية المستدامة، منع الطاقة الأحفورية فور التغيير الشامل لأساليب الاستهلاك، ومنع المبيدات الحشرية والكائنات المعدلة وراثياً. فرض ضريبة الكربون هيدا أكيد لازم تنعمل، لأنه إذا ما في ضريبة للكربون بلبنان والشركات بيضلوا إنه they continue to produce وبيعملوا pollution وما بيفكروا إنه كتير عم بيعملوا pollution،
رح يصير في زيادة وزيادة، بس إذا بنحط لهم ليميت أكيد رح يخف. لازم بالنهاية صرنا نحافظ ويصير عنا شوية وعي لنحط فلاتر للمعامل للسيارات لما بعرف شو. فبعتقد حتى لو بدنا ندفع مصاري زيادة نحط هذا الفلتر، حتى لو بده يكلفنا، ما نحن بالنهاية عم نتكلف على صحتنا إذا ما حطيناه. يعني اللي ما عم ندفع عم نرجع ندفع على صحتنا. تحكم بدقة في الولادات طبعا بلبنان عادي الولادات ما انجا عم بيجيبوا نص ولد. مش ولاداتنا، طيب مش ولادات اللبنانية، أكيد ولادات الأجانب. شو اسمه؟ طيب أنا برأيي لازم يبلشوا البيئة بالمدرسة. مثلا باليابان أو بالفلبين عندهم إنه ما لهم حق يجيبوا أكثر من ولد واحد، وهلا عم بيصير في كتير خدشارية وكتير قليل أولاد. The number of children in the streets selling gum and flowers and stuff is going higher. And I mean, obviously, Syria, with a lot of Syrian refugees in Lebanon, also reproducing kind of fast, it's problematic, and I think it's bad for the environment more than anything else. Birth rates مهمة لأنه أكتر شغلة اللي عم يخلص الريسورس تبعنا هو إنه صرنا 7.5 مليار شخص عايشين بهالعالم. أهم شيء أول شيء توعية الأولاد، بعدين هن بس يكبروا يكون عندهم هالوعي البيئي. أنا بتذكر وقت أنا كنت بالمدرسة كان كتير يحكونا عن البيئة، مشان هيك أنا هلا مثلا ما بكب على الأرض. إذا بشوف حدا عم بكب على الأرض بقول له إنه ما لازم نكب على الأرض. فكتير مهم إنه يكون في المسائل البيئية بقلب البرامج الدراسية. إذا صارت توعية من الصغر قديش أهمية البيئة وكذا، وهذا أشياء عم نشغل عليها، بس يمكن يتحفز أكتر بدل يمكن في حصص ما كتير حتفيد الطلاب. يعني هلا هو إجمالا بشكل عام موضوع الدراسي كله بده إعادة هيكلية، في أشياء لازم اللي بتفيدهم بعدين للأولاد أو تفيد البلد لازم يركزوا عليها.